حكوانجي، حكوانجي، حكوانجي على JBC. في معنا اتصال، بيقولوا لي الشباب كثير مهم، نحكي. الو، الو، لمين؟ الو. الاتصال جاهز. الاتصال جاهز. إيه. الاتصال جاهز. جاهز مع مين الاتصال؟ انا خفت. الاتصال جاهز، جاهز. الو. الو. مرحبا، مرحبا. أسامة الجتاوي. اسامة الجتاوي، تفضل. أنا من كوكب المريخ، أنا وزير المالية في كوكب المريخ، وقد أتتني معلومات بأنك تتكلم باسمنا. وحد الله يا زلمة، شو نسوي قاعد؟ أنت تتكلم باسم كوكب المريخ. طب ماشي، ماشي. ورجاء توجيه أي سؤال لي فقط، ولا تسأل سكان كوكب الأرض لأن ليست لديهم أي إجابة. لا يعني طب معنا على الهواء اذا اخونا وزير المالية في كوكب المريخ. اول شيء يسعد مساك، هدي حالك ما تعصب، يسعد مساك. نعم. يسعد مساك بقول لك. وزير المالية سكرو. بقول لك يسعد مساك. طيب معاليك. الله يمسيك. انتوا عندكم اللقب معاليك ولا بنادوك باسمك العادي؟ معاليك وكلاوي. معاليك وكلاوي. واسمي سكرو. اسمك سكرو؟ سكرو فتحوا اللي بدك اياه. سكرو فتحوا اللي بدك اياه، حلو. يا اخي انتوا هيك كلكم نهفه بالمريخ ولا كيف؟ لو سمحت، انت عم تتكلم مع معالي الوزير سكرو. صح، معاليك. بسؤالك لينا لانه هذا الخط غالي. معك من المريخ سكر علي يعني احسن. لا لا لا، بدناش نسكر نرن عليك، احنا المكالمة عندنا كثير غالية، وبجوز احنا حكومتنا هون في الاردن معاليك اكيد بتعرف، ما بتعرف او ما بتعرف، بجوز يزيدوا علينا الاتصالات، فلو تكرمت علينا معاليك خليك انت على الخط والله بيعينك. يعني انتوا فواتيركم، فواتير التليفونات عندكم بالمريخ على الدولة؟ لا. مش على الدولة. لا لا، مش على الدولة. على حسابك شخصيا؟ نعم، على حسابي الشخصي انا بحكي معك. ما شاء الله، في عندكم حرية منيحة وديمقراطية وفي التزام بالقوانين بالمريخ، ما شاء الله. نعم صحيح، نعم صحيح. والحمد لله ما تطرقناش عين نصير زيكم. ايش هو حابين تصيروا زينا؟ بلاش تطرقنا عين نصير زيكم. لا لا، ما بطرقك عين، اللهم لا حسد عليكم على اهلنا بالمريخ. يعني انا المكالمة حاليا بتكلفني الدقيقة 35 طمطم. 35 طمطم؟ نعم. طمطم هاي وحدة ايش؟ قياس ولا شو ولا عملة؟ عملتنا طمطم. عملتكم طمطم، احنا كنا مفكرين ربية، طلعت عملتكم طمطم؟ طمطم. تمتم. طيب. نعم. كويس. اذا يعني استكمالا لموضوعنا، لو انت كنت وزير مالية في المريخ، حصل عندنا مفاجأة في البرنامج، انا خف عقلي عليها، انه في معنا اتصال من وزير المالية المريخي. طيب ايش اسمك انت معاليك بس؟ سكرو. سكرو. سكرو، حلو، سكرو. نعم. معالي وزير المالية المريخي سكرو، بدنا يعني نحكي شوي هيك عن كيف حياتكم بالمريخ مبدئيا، مرتاحين ماديا؟ نحن نعتمد. بداية أوجه تحية إلى سكان كوكب الأرض جميعا. إذا كانوا بيسمعيني من أمريكا الشمالية إلى أمريكا الجنوبية، بسمعوك. إلى كل الشرق الأوسط. بسمعوك، بسمعوك. وهذه أول اتصال بيننا وبين سكان كوكب الأرض لتبادل المعلومات الثقافية التي سوف تستفيدون. وحد الله، انتم النفس عندكم غالي صح؟ الاكسجين. نعم. من الآخر. ما فهمت شو بدك. على ما يبدو في يعني misunderstanding معاليك يعني بيني وبينك على نعم. على ما يبدو. انا عم بسال انه بكوكب المريخ، بعرف انا استهلكت كثير اكسجين منك. نعم. وبعرف الاكسجين عندكم غالي، بدنا نسال بس نطمن على حياتكم بالمريخ، عندكم رفع اسعار، عندكم ضرائب، عندكم يعني كيف الحياة معاليك؟ تفضل اشرح كما لنا. قلت لك احنا نعتمد نظام الطمطم. والطمطم هو مقايضة. حلو. قايدك بطمطم أرز. ترجع لي طمطم خرفان. حلو، ما شاء الله عليكم. يعني والله يعني طب فعال نظام المقايضة، هل تنصح انه نطبقه في الاردن؟ جدا جدا جدا، افضل من الاشتراكي تبعكم، وافضل من الرأسمالي تبعكم، وافضل من شو بتسووا؟ شو بتسووا على الأرض؟ منخبص. منخبص. والله. اخ والله يا معليك انك انت قلبت علي المواجع. بعدين طب بحكي لك شغله. قل لي. انت ما تفكر انه هذا كله اللي بيصير هيك ولا انتوا عندكم كم من واحد على كوكب الارض هم اللي عاملين الحفلة كلها عندكم. شايلين الحفلة كاملة ما شاء الله. والله ما عليك، يعني انت قاعد عم تصرح تصريحات قوية. انا حاب انه انا معاي على الهوا سياسي بارع وفذ وصريح زيك. وانا عم بحكي اللي عندي. خربانة خربانة. بس ما عليك تحماش كثير، لانه هون عندنا مش خربانة خربانة كثير يعني. سمعت في شيء اسمه حبسه مع عدم زيارة. حبسه مع عدم زيارة، وفي عندنا كمان برسموا لك شجرة تتسلق عليها. اسمع، هاي في عندنا موجودة عندكم معليك؟ ضحكتك معليك ها. لا، احنا بنرسم باب على الحيط. باب على الحيط، حلو. بنقول المفتاح ضايع. وتقول لهم المفتاح ضايع. هاي تعلمتوها على الاغلب من الاردن معليك. نعم. نعم. من الاردن، حلو 100%. طب سؤال يعني بعد اذن معليك، شو بتعرفوا عن الاردن بالمريخ؟ كيف يعني سمعتنا منيحة؟ والله يعني ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم لا حسد. أردن دولة قوية. الحمد لله. أردن دولة جميلة. أردن دولة مستقر. حلو. ونحن نحسدكم على هذا الشيء، والله يديم عليكم كل هذه الأشياء، ولكن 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 موضوع التمتم عندكم كثير. كثير تمتم، ما فيش تمتم، فيش كتكت. تمتم انتم بح تمتم. انتم بتسموه عندكم طمطم، احنا بنسميه كتكت، كتكت نقود دراهم. بس في انتم بالاردن في غاز. في غاز مين يا معليك؟ احنا في نفط. في نفط. نعم. ما شاء الله، انت واثق من حكيك معليك ولا كيف؟ مش بحر الميت اخفض بقعة على وجه الارض. طيب اخفض بقعة على وجه الارض. بيطلع طلوع ولا بنزل نزول؟ النفط منزل نزول سيدنا. يعني عليك بالدحرجة دحرجة. يعني هذا بنتركه للعلماء الجيولوجيين اللي للمسؤولين، هذا بنتركه معليك. معليك بنتركه لمسؤوليننا، يعني هو احنا بنقدرش نتدخل في الموضوع هذا. يعني احنا بنتمنى لكم حياة رغيدة وحياة مرتبة ان شاء الله في المريخ. انتوا عندكم تتنقلوا بسيارات ولا بمركبات فضائية؟ نحن ما بنتنقل. وشو شو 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 يعني بتتنقلش؟ كيف؟ شو بتسوي بحياتك؟ انا بتخاطر ذهنيا. بتتخاطروا ذهنيا؟ نعم، زي ما عم بتخاطر معك. يعني بتفكر انه انا بدي اروح مثلا على المريخ مول، بتلاقي حالك بالمريخ مول على طول. نعم صحيح. ما شاء الله والله. عشان نوفر مصاري. عشان توفر مصاري. قول. انتوا عندكم باص سريع؟ ايش هو؟ مش انتوا عندكم باص سريع؟ عندنا باص سريع، بس والله من كثر ما هو سريع مش مبين معليك يعني. احنا ما شفناه على الرادار، لا والله. انتوا ما شفتوه على الرادار من عندكم. ما بين. ما بين والله، ما عليك، انت نهفه يعني، نهفه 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 من الاخر يعني، الله يقويك ما عليك. نحب نبعث لك عرض عمل استاذ اسامة. عرض عمل في المريخ؟ نعم. يعني طب احكوا لنا، عندكم تضاريس، عندكم اشياء، شجعني اكثر اجي عندكم على المريخ. كم طمطم انت بتاخذ في الاردن؟ والله على قولة الناس، على قولة الناس طلعنا علي سمعاني باخذ 4000 طمطم. لا لا مستحيل، عندكم؟ عندنا، تخيل هاي السمعة طالعة علي. انت معنا معناته معاليك زيي. ما انا مع ما عليكم، معناته انتم اقتصادكم تعبان، فيعني لا ماليش مصلحة، بظل بالاردن وعلى كوكب الارض والله احسن لي معاليك. الله يوفقكم جميعا في هذا الوطن الجميل. الله يسعدك. بس اخر سؤال. نعم. اخر سؤال معاليك. معاليك لما بتحبوا مثلا تشحدوا من دولة يعني شقيقة. نعم. من مين؟ بلوتو، عطارد، من اي كوكب بتنقوا؟ نبتون. نبتون. نعم، عشان أبرد كوكب في المجموعة. عشان نبتون أقرب كوكب في أبرد. أبرد كوكب في المجموعة. فبتمسح بحسش. لما نطلب منه مصاري ما بيصفرن. نبتون العلامة الصفراء ولا بدون علامة صفراء؟ لانه نبتون قريب على اسم يعني نوع من انواع الشاي عندنا، فصار عندي لبس شوي هيك في الموضوع. حبيبنا معاليك، احنا يعني مستمعينا بنشكر معالي وزير المالية المريخي اللي كان معانا على الهواء. ايش اسمك؟ سبارو؟ سكرو. سكرو. ما اسف يا معاليك، انا والله العظيم يا دوب اسماء الوزراء اللي عندنا يعني بالاردن يا دوب حافظهم، فبدك تعذرني، شو بدك تسوي؟ لا لا انا مستمر ان شاء الله حتى للابد. يعني ان شاء الله الله يقويك. انتوا انتوا طب ما فيش معالي بطير، معالي بيجي؟ انتوا قاعدين، كل واحد عارف شغله، كل واحد عارف شغله يا سيدي. ان شاء الله اللي عندنا يعرفوا شغلهم ويقعدوا 30 سنة، والله ما احنا زعلانين معاليك يعني. شو اشكي لك لتبكي لي؟ شو بدنا نسوي يعني؟ الله يكون بالعون. الله يكون بالعون. حبيبنا اذا كان معنا معالي وزير المالية المريخي سكرو، شكرا لاتصالك ووجودك معنا، وانا سعيدين انه وصلنا للمريخ لعندكم، سعيد كثير، سعيد جدا انا. انتهى الاتصال. والله طقع لي. شكله عندهم في المريخ بسكروا خط بوجه الواحد هيك. اخ اخ والله كان نفسي يظل كمان على الخط افضفض له، كان نفسي افضفض له. حكونجي، حكونجي. JBC على كيفك.